السلام عليكم ورحمة الله. إذا درس كيف تتنقل الحيوانات في الماء. كيف تتنقل الحيوانات في الماء، الحصة السادسة. إذا أول شيء نلاحظ الصور. إذا الصورة الأولى عندنا سمكة تروتا، يحمل جسمها زعانف. إذا عندها زعانف. ثم الصورة الأخرى بطة صغيرة في الماء مع قوائم راحية. إذا نطرح السؤال التالي أو التساؤل التالي. إذا أتساءل: ما هي الأعضاء التي تمكن الحيوانات من التنقل في الماء؟ إذا الحيوانات التي تتنقل في الماء، ما هي الأعضاء المسؤولة عن تنقلها؟ إذا أعيد: ما هي الأعضاء التي تمكن الحيوانات من التنقل في الماء؟ نقترح جوابا. إذا أقترح جوابا: تتوفر الحيوانات المائية على أعضاء مكيفة تمكنها من التنقل في الماء. إذا في آخر الدرس إن شاء الله سنتعرف عن هذه الأعضاء المسؤولة عن تنقل الحيوانات في الماء. إذا أعيد: تتوفر الحيوانات المائية على أعضاء مكيفة تمكنها من التنقل في الماء. إذا أولا أنجز تجربة وأملأ الفراغ بما يلي: ضرورية غير ضرورية. ألف زعانف إحدى السمكتين. إذا كما نلاحظ هنا في التجربة، إذا هنا هذه السمكة فيها زعانف، هذه السمكة ليست عندها زعانف. إذا هذه السمكة تستطيع التنقل، لكن السمكة الخضراء التي فيها اللون الأصفر مع الأخضر لا تستطيع التحرك أو لا تستطيع التنقل وسط الماء. إذا نقول الزعانف ضرورية لتنقل السمكة. إذا الزعانف ضرورية لتنقل السمكة. ثانيا ألاحظ شكل القوائم عند البطة وسلحفاة البحر، ثم أملئ الفراغ بما يلي. إذا مجدافية راحية. إذا نلاحظ الصورة جيدا. إذا أنجز. إذا أولا أنجز تجربة وأملأ الفراغ بما يلي: ضرورية غير ضرورية. ألف زعانف إحدى السمكتين. إذا كما نلاحظ هنا في التجربة، إذا هنا هذه السمكة فيها زعانف، هذه السمكة ليست عندها زعانف. إذا هذه السمكة تستطيع التنقل، لكن السمكة الخضراء التي فيها اللون الأصفر مع الأخضر لا تستطيع التحرك أو لا تستطيع التنقل وسط الماء. إذا نقول الزعانف ضرورية لتنقل السمكة. إذا الزعانف ضرورية لتنقل السمكة. ثانيا ألاحظ شكل القوائم عند البطة وسلحفاة البحر، ثم أملئ الفراغ بما يلي. إذا مجدافية راحية. إذا نلاحظ الصورة جيدا. إذا تنتقل البطة بواسط قوائم راحية. إذا كما نلاحظ عندها قوائم راحية. بالنسبة للسلحفاة، إذا تتنقل السلحفاة بواسطة قوائم مجدافية. إذا أعيد: تتنقل البطة بواسطة قوائم راحية، تتنقل السلحفاة بواسطة قوائم مجدافية. إذا أستخلص. إذا تستعمل الحيوانات المائية أعضاء للتنقل في الماء، وهي الزعانف والذنب والقوائم الراحية والأطراف المجدافية. إذا نعيد:
تستعمل الحيوانات المائية أعضاء للتنقل في الماء، وهي: هناك حيوانات تستعمل الزعانف، أخرى تستعمل الذنب، القوائم، الراحية، والأطراف المجدافية.